والله خوش dog عندنا، خوش dog. قوم يلا، وين بنروح؟ وي هاي شنو بعد؟ اليوم راح نبدي vlog نا، راح يكون vlog وايد خفيف وحلو. ان بوبو شاطر ينام مبكر ويقوم من حق المدرسة مبكر، صح؟ صح؟ ها؟ فشنو بشتري له؟ بشتري له هدية حلوة. عشان اروح مدرسة. عشان انت تروح مدرسة؟ والصبح تقوم انت صاير ما تبكي، شاطر، صح؟ صح؟ صح. صح، اي عشان كذي هذا ال vlog اليوم نوريكم الشاطر واللي ينام مبكر شنو يشتروا له، زين؟ حلو حلو هالاسبوع، حلو حلو حلو. خلينا نقول لكم احيانا وايد اسئله يسالوني. اول سؤال دائما يسالوني انت ولدتي؟ ترى انا ما ولدت، انا الحين في الشهر الثامن، okay؟ انا باي شهر؟ ث هو هب هب بالحروف. انا بالشهر الثامن ان شاء الله، تقريبا يعني شهر واحد راح ادخل الشهر التاسع، وان شاء الله نصور لكم لما نولد، نصور لكم baby. اذا بتشوفونها كتبوا لي تحت، صوري ال baby لما تنولد عشان اعرف اذا تبوا تشوفونها ولا لا. صح بوبو؟ صح. صور لهم baby؟ ايه. ها ولا ما صور لهم؟ صور، لا ما صور لهم. ما صور لهم؟ ايه. ايش بتسوي انت الحين؟ تبي تبطل جامع؟ ايه. لحظة. يلا. ايوه. بس. بس خلاص؟ يلا نمشي؟ ايه. يلا. ها راح تشوت ويا حنان ترى. عادي؟ شلون؟ عادي. تحوش وياها عادي ولا لا؟ لا دير بالك ماما، لا تحوشها، زين؟ okay. زين؟ okay. عشان لا تنطق. okay. okay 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 okay. اخيرا ليه اطلع؟ ها؟ وين snow؟ snow؟ ايه. ما في snow عندنا بالكويت. نروح البحر ونلقى. لا ما في snow. البحر. حتى البحر ما عندنا بالكويت snow يا ماما. الانجليزيات. الانجليزيات؟ قصدك وين؟ بامريكا في snow. انجليزيات. فين؟ ليش احنا ما عندنا؟ من الله ما عندنا، من الله. ليش؟ من الله كذي. احنا دولة حارة. ليش دولة حارة؟ من الله. ما في snow. خلاص انا اشتري لك snow ونروح البيت snow. Yes. Yes؟ Yes. يلا انزل. عشان راح نروح مني. اي يلا عشان نروح خط سريع، يلا اي. شاطر بوبو. وصلنا. اسألني تو السؤال اللي تو سألتني اياه، شنو قلت لي؟ طبعا احنا طول الطريق اسئلة، بس هذا السؤال كان عجيب. قول السؤال اللي عن هلك. هالك يطق كويتيات؟ هلك يطق الكويتيات؟ هالك ما يطق الكويتيات. يطق الحراميات. اي يطق الحراميات، يعني يطق الحرامية، صح؟ ايه. حرام عليك، ليش تبي هالك يطقنا؟ ليش؟ ابي هالك يطق الحراميات. صح. يلا وصلنا الحين لافنيوز، بروح اشتري له شيء في بالي. هو وايد يحب الرسم والكتابة، فأنا شايفة شيء وايد حلو إن شاء الله نحصله. بشوفه الحين بسنتر بوينت، إذا ما حصلنا بسنتر بوينت راح أروح فانتزي وورلد، وإذا ما حصلنا يوم ثاني راح نشوف بإيكيا، بس إن شاء الله نحصله الحين بسنتر بوينت. يا رب يا رب، ما أقدر أمشي وايد. يلا بابا نروح نشوفه شيء. يلا. يلا امشي. ما شاء الله. يلا هناك الباب، تعال. ايه شوي شوي. انا اشوف سوبرمان. خوش سوبرمان قوي والله. نط بالماي، ما تنط بالماي؟ اروح مني. نط عادي؟ ما يصير تنط. يلا امشي. احنا الحين في قسم الاطفال بسنتر، هوم سنتر. حلو، عاجبك القسم صح؟ عجيب صح؟ بس هني ما في اللي نبيه، نروح صوب الالعاب العادية. شنو فيه؟ هذا؟ هني هذا table تقعد عليها تاكل ترسم. عشان شنو؟ عشان تحطه مثلا تاكل او شيء. هناك بعد في table صغيرة. أنا شوفي. ها؟ اي يبغى نفس هذا. الله. بعد؟ تبي تنام؟ سوي نفسك نايم، خلينا نقص على الناس. سوي نفسك نايم. اوه نام نام نام، خلينا نقص على الناس. ها؟ الله يشوفنا. الله يشوفنا، صح صح. شاطر. خلينا نشوف هني، وصلنا عند الألعاب. أشوف. مال بيبيات. مال بيبيات؟ أنت يعني وايد كبير صح؟ وايد كبير بوبو. خلينا نشوف لك شيء. اي بوبو كذي، شوف. Travel art. هذه حق الأوراق، تمسك الأوراق. أشوف إيه أبي كذي. هذه بوبو، شوف. كذي على سبايدر مان ولا خشب؟ إبراهيم. بوبو. كاهي. شوف. تبي هذا ولا هذا؟ في كذي على spider، وفي كذي، وفي هذه فيها مغناطيس. شنو تبي؟ أبي. شوف هذا حلو بوبو عشان في مغناطيس نشوفه. في letters. في letters بعد، في هذا بعد في letters، شوف حلو. هذا شوفه هذا. ايه. هذا شو تسوي فيه؟ هم هذا نفسه في لوحة، بس هذه ما توقف اللوحة. هذه تشيلها، هذه توقف. هاي فيها stand وفيها كرسي، شوف فيها كرسي بعد. هذا حلو. هذه على الأرض. الحين بلقى. يبي يختار، يلا خليه. ايه. تبي هذه؟ سلام. سلام، شلونك؟ زين؟ تعال. خلينا نشوف. هو متابعنا باليوتيوب؟ إيه. شو اسمك؟ علي. علي؟ علي شوف هذا vlog بوبو، زين؟ يلا. حبيبي مشكور. زين؟ هذا. اشوف. إيه هذا نفسه مو نفسه؟ لا غير هذا، صح اشوفه. اي هذا اي والله غير، صدق. تبي هذا؟ في مغناطيس وفي شي وايد حلو. بس مفتوح ليش؟ ها؟ لا تفتحه ماما، ما يصير، بس هو يمكن مفتوح بالغلط. شوف اللي وراه بعد. هذا الكبير، اي هذا حلو. ترى هذه كبيرة. ها؟ تبي هذه يعني؟ هذه مو بيبية، هي عمرها 4 نفسك. Excuse me, this one complete? Which one? This one complete, it's opened. There is a new one? No, one piece, last piece, this one. No. Last piece? هذا ما في تركب عليه أحرف وكذي. ها؟ عادي عندك؟ أكيد؟ Okay، يلا خلينا ناخذ هذا. الله حلوة هدية بوبو، لأنه هو ليش أنت شرينا لك هدية ليش؟ عشان إيه؟ ما بكيت مدرسة. ما تبكي الصبح. إيه؟ لما تقوم الصبح ما تبكي من المدرسة صح؟ إيه. شاطر. إيه. يلا. الله شنو هذا؟ تقدر تشيلها؟ ها؟ تعطي ايفي؟ يلا ايفي تشيل، خلاص بس خلاص. يلا ايفي شالت ايفي. الله شاطر، كل يوم ما يبكي حق المدرسة الصبح. كبوس. ايه شاطر. أوه. ما يصير قوم. احنا مو بالبيت. سوي لنا الدوق. بوبو شنو ودك تاكل؟ بيتزا النار. بيتزا النار؟ إيه. نوريهم انت شنو تحب، هذا اي بيتزا؟ إيه. يلا خلينا نوريهم اي بيتزا. يلا تعال فوق، نروح فوق فوق، اي فوق. الحين بنروح ناكل بيتزا النار، صار له كم يوم يحن على بيتزا النار. بوبو ماسك اللعبة، ما ادري ليش. بوبو ليش ماسك اللعبة كذي؟ ها؟ بس؟ يعان؟ يعان صح؟ يلا. بعدين ما سينما. هناك سينما، ادري صح. بعدين شو تبي ورا البيتزا؟ بيتزا؟ اي ورا البيتزا. هذا شو اسمه؟ شوف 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 هذا شنو؟ هذا بيكيو. بكيو. ايه بكيو. تبي بيكيو بعدين؟ إيه. بعدين نروح البيت لما نخلص. ايه لما صح، لما نخلص بيكيو. يوم يومك انت. يوم يومك ايه، كل شيء تختاره عشان انت شاطر وتقوم الصبح ما تبكي حق ال school. صح؟ إيه. وصلنا المطعم هذا. So what can I get started? I want two. Two? Yes. Pieces for you? Yes. Name Bubu. Bobo. Yes. Yeah, Bubu. Nice name. Nice name. Very cute, yeah. Okay. You will choose your own topping? Yes, I want one margarita. Oh, one margarita. Simple pie. Yeah. And one pepperoni. One topping. So here's your buzzer number, ma'am. For now, please follow your pizza down the line. Yeah. Thank you. One garlic naan. Hi. One margarita and the one I will choose. Okay? This one you will choose, Papa. Yes. Tomato sauce. Classic red sauce. Yes. Sauce looks good, Bubu. The sauce looks good. Yes. Thank you. And for the cheese, shredded mozzarella. Mozzarella, yeah. More mozzarella. Or more vegetable. More. More Yes. mozzarella. More. خلاص خلاص. Sauce is okay, ma'am? That's Yes. simple pie. More. Yes. Yes. كذي okay. أنا كذي راح أرتاح. Yeah, this one the same, okay? Same cheese. With parmesan cheese. A little bit. This looks good. Yeah. Thank you. This one, put pepperoni. And for this one, mixed Pepperoni. No, only pepperoni. Pepperoni. Okay. Any other? Only pepperoni. Add more. Pepperoni. Yes. Okay, any other? Mushroom. You want to add sea salt and oregano? Alright. Your pizza is good for you. Okay. But oregano and salt. Your pizza is good, ma'am. No olives, ma'am? No olives. No. So your pizza is ready for the oven. Yeah, thank you. Also this one? Yes. Thank you, Bubu. Your pizza is ready for the oven. Thank you. Thank you so much. تعال. شنو تبي؟ لحظة لحظة. تعال بيبسي. شنو تبي انت؟ هذا ليمون، هذا برتقالي ليمون، هذا ليمون، وهذا روزبري توت. دوس عليه. بوبو يلا. Yes, here. هناك. أنا أنت تبين عصير ليمون ما تشيلي. لا. الله. Bubu, your are ready. Yeah. Thank you. Enjoy. Thank you. شنو بوبو خلاص؟ ها وين نروح الحين؟ ابي اروح البيت. البيت؟ خلاص ما تبي BBQ؟ هون ما يبي BBQ، مو شبع تو كان يوعان. زين وانا شنو يعني؟ انتي؟ ايه. انت شنو تبين؟ ابي BBQ. تبين BBQ؟ ايه. انزين يلا. Original؟ شو was original؟ الصغير ولا الاصغر؟ Small. This one small with topping. You have five toppings. Okay. Almond what? هناك الطلعة هناك. ناظرين بوبو الحين على مايين من ما هي انا الاكلي. ايه انا شبعانة ما اقدر والله، ودي اكل بس ما اقدر. اسناني مو اي بارد شوي شوي. تعرفين اللي اول ما دش حطيته باسناني؟ مجبورة. ايش دعوة ايش دعوة؟ في bed. هذا مو bed، عشان هم حاطين هذه المخدة عشان الناس يقعدون يتسندون عشان ظهرهم لا يعورهم، مو bed. عباله سرير. يلا bed bed، يلا نام نام. Bed هذا هونا الله. يلا نمشي نروح البيت. وصلنا البيت الحين، بوبي بيبطل. تبي مساعدة؟ ها؟ تبي مساعدة؟ انزين. ثقيلة والله لعبتك كبيرة. يلا ايه عشان نركبها. تعال يلا. بس شنو يسوي معك؟ شنو يسوي معك؟ هذا طباشير، هذا القلم، هذا ما ادري شنو، هذه مساحتك على سمايل، هذا شلون نركبها. لحظة شوية. يعني هذا صح، يعني هذا صح. Wait ماما، هذا شنو؟ هذا اللي تحت، هاي الصينية اللي تحت. الحين هو كذي. زين ايش راح تسوي؟ أول شي ناخذ العصاية الأولى ونطقك فيها. لا لا تخشوا. ناخذ العصاية الأولى ونطق حنان فيها، صح؟ ها؟ ها؟ حتى مني. لا مو مني. كذي. شوف هذا هني، بعدين ما ادري شنو. ايه بعدين تحط هذا ورا هني، بعدين تحط ال orange هني. خلاص خلاص كا شوف كذي. شوف صار؟ اي والله صار. لازم هني اثنين. شوف كذي كذي. حلو حسان صح؟ ايه انا مسوي هذا. هذا انت تسويه؟ اول شيء خليني اقول لك، ترفعه فوق، حط هذا تحت بال circle. اعرف بال circle، في circle. ها شفت ال circle؟ يلا حطها. شكله بابا فاز. بوبو بابا فايز بسولو. قاعد فايز بسولو مستانس. سمعتي شلون صرخ؟ ايه. تدري ليش شرينا حق عادل حق بوبو كذي عادل؟ عشان ليش؟ ليش؟ عشان انا شاطر اروح مدرسة لما نقول الصبح إيه. ما ابكي. ما يبكي صح. عشان لما يقوم الصبح ما يبكي. شوي شوي شوي. ليه؟ عادل نحطه مني وأقعد عادل وهذا نحطه مني صح؟ الحين بوبو هذا كذي تسوي تبطله. ايه. زين. أوه. توقفه كذي. بس صح. لا مو انت تروح تحت. يا انا ارسم كويس. هذا مو مشان أصبر. هذا تحت. انا house. انت house؟ طق راسك صح؟ بس ما يعور. بوبو شو تسوي؟ تحط اغراضك وين؟ إني صح. خلصنا؟ اخيرا ركبناه. يا سلام يا سلام. يلا ورنا شو انت بتكتب اول شيء؟ حق بوبو هذا. هاك. هذا من القلم. لا هذا. اي هذا انا بوبو هذا تحط داخل الطباشير. شوف ايه عشان شوف تمسكه. تحط داخل الطباشير. هذا قلم سبورة. عشان ما توسخ ايدك. ارسمها بالابيض. هذا قلم سبورة حطه تحت. حطه مني داخل. الله شو انت بتكتب لنا اول مرة؟ كيف تحتك؟ يا سلام. Wow. I E A. ايه اي حرف يعرفه يكتبه. اكتب B. H. B B. ايوه H H. R. R R. يبي يمسح يبي يمسح خلوه. ابي اجرب اكتب. لازم تستأذن من بوبو. بابا عادي اكتب؟ ايه. انا بعد هذه. بس ما بسوي من هذولي. هذولي هذا حق ال green so بس ال green. اول. كسرت؟ طبعا عاد ما يعرف يكتب شوي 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 ماما شوي شوي. الطباشير لازم شوي شوي ترى مو قلم رصاص توزيع. شوي شوي. عادي بس عادي. الله حلوة لعبتك؟ ايه. الحين شو لازم تسوي؟ الحين شنو صار الوقت شنو؟ نوم. Sleep. ايه ايش تبون انتوا لا ايش تبي انت؟ من سألك ها؟ من سألك؟ منو؟ مساحة. يلا بابا الحين time حق شنو الوقت مال شنو الحين؟ Sleep. إيه لازم. سوي. بس شنو قلنا؟ تنام باكر ترد من المدرسة تلعب على كيفك طول اليوم صح؟ يلا بس شوية 5 minutes زين؟ Okay 5 minutes. يلا شاطر بابو. يلا 5 دقايق ويخلص. وبكذي خلصنا vlog اليوم. شفتوا لعبة بوبو الشاطر لأنه ينام مبكر ويسمع الكلام والصبح يبكي ولا ما يبكي؟ ما ابكي. الصبح ما يبكي. لا تنسون تعطونا like وتشتركون في القناة. الحين اصبر يبي يروح يلعب. تكتبون comment حلو راح اسوي لكم فلوجات وايد حلوه ان شاء الله. هم راجعين حق الفلوجات حق السكتشات يعني راح نصور يعني القناه راح تصير وايد متنوعه تحديات كل شيء تبونه احنا وياكم. كتبوا لي تحت افكار ولا تنسون تشتركون في القناه و like. يلا.